السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله هذا الفيديو الناس اللي باغا تتعلم. بزاف منكم كيقولوا لي في التعاليق، واخا بعدا سمحوا لي حتى انا راه ما كنزلش، ما بقيتش كنزل المدة هذه، غير مع الوقت وراكم عارفين الخدمة والدار والوليدات. صراحة وليت كنلقى مشكل في لا حتى التصوير، مابقاش عندي الخاطر باش غنبقى نصور ولا نمونطي ولا هادي، مابقيتش كنحط بزاف. ولكن ان شاء الله من هنا لقدام ولا عجبكم هذا الفيديو غنبقى نحط لكم بحال هاد الفيديوهات هكا يكونوا تعليمية. كيف قلت لكم بزاف ديال البنات كانوا كيسولوني على الطريقة كيفاش كنخدموا الرجل. هنا البنات، فاول حاجة بعدا تبداي تخدمي غتقولي بسم الله، ضروري توكلنا على الله باش الامور ديالك الخدمة ديالك ودوز بخير وعلى خير مزيان وما تلقاي حتى شي مشكل. المهم ضروري تسمي الله في الاول. ها نتوما كما كتشوفوا انا غنبدا ليها برجل اليمنى. الرجل اليمنى كندورها، السيدة راه غطلبي منها انها تعاونك، يعني ما تحشميش، ما تقوليش لا، هي اللي باغا تخدم، هي اللي باغا تنقش، هي اللي باغا تنقيشه زوينة، مع احترامي ليها حتى هي غادي تعاونك. وصراحة ما كنلقاش مشكل مع الناس، كنقول لهم دوروا كيدوروا، يعني ماشي تنتيا تولي على حسابك انت، يعني ظهرك يعواج لا، انا خدامه كنخدم واحد الحاجة كتخلصيني عليها، غادي تعاونيني ونعاونك. المهم راه بغيت نقول لكم ما تحشموش من ال client، ف صعيب عليك تنتي باش تبداي ديري شي position اللي تضرك في ظهرك ولا تضرك في ايدك عوجه ولا. المهم ما علينا. كيف ما قلت لكم غنبدا ليها برجل اليمنى، غادي ندور ليها القدم، نبدا بالقدم، ضروري نبداو بالقدم باش كتشدوا العبار ديالكم. وغادي تحطوا الرجل اليمنى ديال السيدة غتحطيها على الركبة ديالك اليمنى ولا اليسرى اللي انتيا، الجهة اللي كترتاحي فيها. المهم انت هذيك رجلك غير غتعاونك باش الرجل ما تتبقاش تزعزع لك، فهمتي؟ الا مثلا ما حطيتيش ليها رجلها على الركبة ديالك غادي تبقى السيدة تتحرك. ملي تحطي الرجل ديال السيدة على الركبة ديالك شي شوية كتعاونك باش ما تبقاش كتململ ولا كتحرك. المهم انا سمحوا لي في هاد الخدمة راه حيت شاده التليفون والتليفون عندي شي شوية ثقيل، وعاد كنقش صعيبة عليا شوية. هادشي راه من هادشي، من هادي من الاسباب اللي ما كتخلينيش انني غير كنتفكر غادي نهز التليفون نبدا نصور، حيت صعيب باش انك تصوري وتخدمي في نفس الوقت. كما كنقول لكم شفتوا كيفاش، انا جالسة على مخده ولا على كرسي، انا دايرة واحد البوفه مصوباها هي اللي علاش كنخدم فيها، هذه حيت عندي في الصالون، هذاك الشيء علاش انا دايرة داك الشيء اللي غنرتاح فيه هي فاش علاش كنخدم. المهم غتجلسي انت على واحد الكرسي قصير، خاصك تجي مقاده مع رجلين، يعني ما تجيش انك طول من الرجلين، تولي مقوصه ليا ظهرك ومعذبه راسك. ما تجيش عاوتاني حاضره بزاف اللي يجيو، تولي دراعك هازه يدك للسما وانت كتنقشي، يعني تجي يدك في المستوى ديال الرجل وظهرك يبقى مقاد باش ظهرك ما يضركش. المهم هادشي راه الدوام، ماشي خدمة نهار ولا ساعة ولا يومين ولا سيمانه وصافي وساليتي، غتبقاي ديما خدامه. يعني ال position عاوتاني اللي ديتي عليها اللي ولفتي عليها غادي تبقاي عليها. من الاحسن انك تجلسي مقاده مرتاحة. ملي تبغي تدوري ال cliente قولي لها عافاك دوري شي شوية. المهم الجهد اللي غادي توصلي لهذيك البلاصة. هنا البنات من بعد ما كملت الجهة الدخلانيه ديال الرجل، انا درت الجهة الاخرى، ودائما الركبة ديالي راها معاوناني، في هذا على الرجل ديال السيدة باش كتبقى ليا، واقفة ما كتحركش. صافي غادي نكمل بحال هكا. وانتم ديك الساعة انا كنكون كنخدم راه ما كنسكتش، كنبقى نهضر مع الناس وما كيهضروا معايا. المهم حاولوا اننا نلاهيو الوقت، ولا كاع كنتي ساكته وما كتهضروش. ديري شي حاجة في نفسك اللي تعاونك بحال الاستغفار. صراحة مؤخرا وليت الا بقيت ساكته واخا غير في نفسي كنبقى ديك استغفر الله استغفر الله استغفر الله، ففيها منفعه وامورك كتيسر. المهم انا كنحاول نعطيكم اي حاجة اللي غادي تستافدوا منها البنات، وندو معكم شي دعيوه ديال الخير. كما كتشوفوا انا باقا دايرة لهذيك الجهة باش نخدم ليها الجهة الاخرى، باش نخدم ليها رجل من الجنب. دابا كنخدم في الصبيعات. رجل السيدة جالسة دابا مقاده، ما دايرة لا هك ما دايرة لا هك. ملي كنبغي نخدم القدام اللور اللي كنقول لها عافاك دوري، هي بحال اللي كتكى على الجهة الاخرى. ما تقولي لها بقاي في بلاصتك، ولكن غير ديك اللي غتحوليهم للجهة الاخرى باش تدور، باش تكا. دير عطيها شي مخده كاع وخليها تكا، ورجلها غادي تعطيك القدام اللور، وانتي غتبقاي في بلاصتك، انتي ما غاداش تحناي، انتي غتبقاي في بلاصتك وغادي تخدمي مرتاحة. هي مرتاحة راها متكيه، يعني ما مادية راسها حتى شي حاجة، وانتي خدامه بخير، انتي ظهرك ما يضركش. ماشي حيت خدامه غادي تمشي تهلكي ليا راسك وتمشي حتى واحد ما غاديش يعقل عليك. صافي كيف قلنا الجهة يعني ال position اللي ارتحيتي فيها هي اللي غديريها. انا دابا راه قربت غادي نرجع للجهة الاخرى ونكمل. يعني واخا كتبقاي دوري هكا وهكا ماشي مشكل، يعني سيري باش ما بعض المرات تقولي نكمل هاد الجهة عاد ندور. مزيانه. انا كل مرة واشنو كندير، مرة كنكمل الجهة كاملة وعاد كندور، مرة كنبقى ندور هكا ندور هكا، ماشي مشكل. المهم كوني غير مرتاحة. هادشي اللي كاين البنات كما كتشوفوا. انا دابا جيت القدام غادي نكمل ليها هاد الجهة، وبقى ليا واحد اللعيبة غنديرها فوق من الرجل باش نكملها حتى هي. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني على الحنة كيفاش كتخلط الحنة، راه انا حاطه فيديو على باش كنخلط الحنة، ولكن انا غنعاودو لكم وغنخليه لكم في صندوق الوصف باش اللي بغات الفيديو تمشي ليه، ولا اللي دخلت راه غادي تلقاه. الا قلبت غير ما بين الفيديوهات غادي تلقى فيديو ديال التخلاط ديال الحنة. المهم اول حاجة بعدا نقول لكم هنا راه باقا حاطه ليها رجلها فوق الركبة ديالي. دابا يمكن استخدمت يا اما حاطاها، حيت حتى هاد الفيديو البنات راه كنت سجلته شحال هادي، وكل مرة تنقول غادي ننزلو راكم في البال، ولكن الوقت اللي ما كاينش. المهم يا اما كتحطي على الركبة، اولا كتشدي رجل من تحت ديال الصباع، من تحت الرجل كتشديها بيدك باش كتعاونك كيف قلت لك باش ما تتحركش لك الرجل. المهم انايا قبلوا عليا وانا ما كنعرفش نشرح، ولكن حاولت ما امكن انني نشرح لكم ونوضح لكم الصورة.